بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. من المشاكل التي يمر بها الإنسان الوقوع في المعصية، وسبب الوقوع في المعصية اختلفت فيه الآراء واختلفت فيه الرؤى. البعض يرجع سبب الوقوع في المعصية إلى ضعف الإرادة، حينما تكون الإنسان إرادته ضعيفة في مواجهة ما يمر به فإنه سيقع في المعصية. رأي آخر أوعز القول أو أوعز السبب إلى الوقوع في المعصية إلى غلبة الشهوة على الإنسان، بلحاظ أن الإنسان مجبول على الشهوة وله غرائز وله رغبات، فهذه النفس الإنسانية حينما ترتفع وتتغلب قوة الشهوة على قوة العقل وقوة الغضب، فسوف يقع الإنسان في المعصية بسبب غلبة الشهوة على عقله على إرادته. بعض آخر قال إن السبب في الوقوع في المعصية يرجع إلى الغضب، أن الإنسان بسبب عواطفه، مشاعره، انفعالاته، فيندفع بسبب الحالة الغضبية يندفع إلى الوقوع في المعصية. هناك آراء أخرى تتحدث عن جملة من الأسباب التي تؤدي بالإنسان إلى الوقوع في المعصية، لكن كيف يتغلب الإنسان وينجو من الوقوع في المعصية مع تطور الحياة؟ وهذا التطور في الواقع وإن كان في مجالات محددة في العلم، في التحصيل الدراسي إلى آخره، لكن هو في نفس الوقت أفضى على الحياة كثيرا من التعقيد، وبسبب هذا التعقيد الإنسان يقع في معصية الله عز وجل، بمعنى أنه يتسامح من خلال سيره في الحياة، من خلال عمله، من خلال خروجه، تواصله، علاقاته الاجتماعية. هذا التطور في الحياة أصبح الإنسان يتساهل ويقول أريد أن أعيش، لا يمكن لي أن أكون جليس الدار، ومن ثم يبرر لكثير من الأخطاء ولكثير من المعاصي التي يقع فيها الإنسان. حينما نأتي إلى الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، يضع لنا ضابطة وقاعدة في التخلص من الوقوع في المعصية، فيقول سلام الله عليه، يقول أخوفكم أعرفكم، بمعنى أن القاعدة والضابطة التي تتحكم بأفعال الإنسان وتتحكم بمصير الإنسان في الحياة الدنيا وفي الآخرة هي المعرفة، وأساس كل شر وأساس كل فشل هو الجهل. الإنسان حينما يكون عارفا بالله عز وجل، هذه المعرفة سوف تدفعه إلى الخوف من الله عز وجل. حينما يكون الإنسان عارفا بنفسه، هذه المعرفة بالنفس تدفعه إلى تجنب الوقوع في المعصية. كيف يتجنب من الوقوع في المعصية؟ هذه المعرفة للنفس، بلحاظ أن الإنسان حينما يعرف نفسه يخاف هذه النفس، فهذه المعرفة تخلق له شعورا من الخوف لمعرفته بأن هذه النفس التي بين جنبيه هي من أشد أعدائه. لماذا من أشد أعداء الإنسان؟ لأنها تجره إلى الهلكة، ليس فقط في الآخرة إنما في الحياة الدنيا تجره النفس إلى الوقوع في الهلكة بسبب الأطماع، بسبب الرغبات، بسبب الشهوات، بسبب ما تبتغيه النفس من متطلبات، فينقاد الإنسان إلى هذه الرغبات، ينقاد إلى هذه المتطلبات، فيقع في الهلاك ويخسر المال ويخسر الأهل ويخسر كثير مما كان حريصا على الاحتفاظ به وحريصا على جمعه واقتنائه. إذن الحل لهذه المشكلة، مشكلة الوقوع في المعصية، عند الإمام علي سلام الله عليه يقول أعرفكم أخوفكم،
كلما ازداد الإنسان معرفة بالله عز وجل ازداد خوفا. من هنا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: أنا أخوف خلق الله. نسأل الله سبحانه وتعالى بالنبي صلى الله عليه وبآله الطيبين الطاهرين أن يجعلنا من العارفين ويملأ قلوبنا خوفا منه، إنه نعم المولى ونعم النصير، والحمد لله رب العالمين.